عليكم خوتنا وحبابنا وجوارينا، الناس اللي يبغونا، الناس الفيسبوك، جماعة الخير، عمر عمر فن الجزائر. راني مع خوتي وحبابي الممثلين، راه عندنا حاجة جديدة ان شاء الله بربي تشوفوها في 2016 ولا 2017. L'essentiel حنا نموتوا عليكم. والهاشمي خويا في دور ال commissaire الفيلم اللي فات، خويا قلنا كلمة، الله يفتح عليك. السلام عليكم خاوتي، انا نبغيكم كامل ونحبكم ونشكر خويا عمر اللي عطاني فرصة باش نكون ممثل معاه في الفيلم الاول والفيلم اللي رانا نديرو فيه. عاودي على العين والراس اخويا. وان شاء الله هذا الفيلم الجديد ان شاء الله يعجبكم كما عجبكم الاول، على بالي. ان شاء الله. وان شاء الله كما نقول لك تفرجوا مع فاميلتك، مع بوك، مع امك، مع ما تحشمش. هذا هو الهدف تاعنا. هذا هو الهدف تاعنا، نقدموا لكم حاجة نقية ان شاء الله بربي والله. وتنال الاعجاب تاعكم باذن الله ان شاء الله. بارك الله فيك. والسلام عليكم. حبيبنا عمر خويا، اتفضل صاحبي. السلام عليكم جماعة، كي راكم خوتي؟ نطلب لكم ان شاء الله ربي يحفظكم، ايوا عاونونا عاونونا في هذا الفيلم ان شاء الله، وجماعه كاع جماعة تاوعنا ربي يحفظهم ان شاء الله، خونا عمر الله يحفظك، خونا كريم، وخونا الهاشمي خويا ربي يحفظكم. امين امين. هذه هي. كريم خويا، اقول كلمة صاحبي. Oui حبابي، انتم خليتوني تالي، ما معليش ربي خير، لا علينا، اخبار نجيبو توالا. تالي زارو عالي. المهم تالي زهرو عالي، وهذه هي ان شاء الله صحة جلالي خويا، اماك العجل دخل خوتك وتدخلك صغير، لا علينا. درنا produit الاول normalement نال اعجابكم، راه مشهور في اوروبا، في Alger، في الجزائر، في شي بلايص. الناس رسلونا في ال contact، قال لك عجبنا الاخرين. ما مرحبا بالانتقادات تاعكم. نيشان. ماذا بينا الانتقاد، كثرونا وكثرونا، المهم صمتوا علينا في الانتقاد، ما كاش حاجة، ولا عيطونا في الفيسبوك. معكم كريم، عنده شوية خبره تاع مسرح، شوية شوية، ما نقولوش حنا رانا top ولا باش درجه درجه نوصلوا بعيد ان شاء الله. ان شاء الله. وهذه هي وذا هو. وباش نسقسيك عمر، معليش؟ تفضل اخويا. عندك 72؟ عندي. نقول. بصح قول لهم في القناة تاعنا يديروا لنا الاشتراك ويديروا لنا les j'aime. الاشتراك، كثرونا les abonnés، الله يفتح عليكم. أيوة. عين تدس وعين تدس، وتحية عين تدس. صح مصالم اخويا. تحية 27. مصالم. تحية الجزائر اخويا. ايوا. هي 27. 27. 27. تكذب عليك، يقول لك عين تدس كي والو. صح. هي عين تدس. اسمح لي. عين تدس. بغي نشكر واحد الانسان. شكون هذا الانسان؟ منصور بن الخطاب. انتم نسيتوه. منصور. منصور مسكين اللي عاونا باش درنا هذا ال produit. عائلة بن الخطاب كاع كاملة. بصح نقول لك حاجة، هذا عمر، كنا بالكابويا. حبيبنا. يامس. ها معليش. كنا بالكابويا. L'essentiel المهم انا شنو نقول لكم، منصور خويا، عائلة بن الخطاب وعمر وكاع احبابنا والناس اللي إن شاء الله يبغونا ربي. والناس في الفيسبوك، هذه هي. نموتوا عليكم وصحيتو. إن شاء الله.